لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد، يا غنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد، يا غنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. خص بسبع المثاني وحوال المعاني، خص بسبع المثاني وحوال المعاني، وله في خلق ثاني وعليه أنزل ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد، يا غنى